خوت الفقراء، بلا ما نطول عليكم، هذا هو المضحك المبكي، هو اللي غادي نشوفوه دابا. تفرجوا وردوا عاوتاني. عباد الله، عباد الله، ما قلت والو. عباد الله، الله، عباد الله، ما قلت والو. شنو عملت؟ شنو عملت؟ ودابا دخلنا عليكم بالله، واش دابا راه هذا هو المضحك المبكي. دابا راه واخا تلقاني الطريقة كنهضر بها انا وكنبتسم، راه هادشي صافي راه تيحمق. ودابا بنادم صافي تتجرب بحال شي حاولي، هو تيقول ليه زاد ودافعوا لعند القوات المساعدة في الصطافات كما شفتوا في الفيديو. اشنو التخربيق؟ واش تكون شديتي يا صاحبي، تكون شدي فلسطين اصاحبي، ما تديرش لهم بحال هكا. عرفتي كركبو دار ليه معاه بحال شي حاولي، هاك سير زيد عطي لمو دير لمو. الاخر داك النهار البوليس تيقول ليه سد على امهم. هذا هو اللي بغيتو تنظموا زعما كاس افريقيا وكاس العالم. الحمد لله اللي دابا كاين السوشيال ميديا وداكشي، باش شحال هادي كان هادشي تيضرب عليه الطم، تيصوروا على الكاميرات ديالها، ما كانش لا السوشيال ميديا لا والو. شو هاد تفرج ليا في هاد المرأة عاوتاني اللي داوها منقابة جات تدافع على بنتها. الدستور المغربي يقول انه الحق. طلق مني، كنهضر على حقي، كنهضر على حقي، كنهضر على حقي. هذه من الوالدين ديالكم، هذا اللي كيوقع هنايا. ودابا دخلنا عليك بالله، هادو منين جابوهم هاد خياتي؟ هادو شي la formات عندهم كي دايرين، كانوا كيعلفوا فيهم على ود هادشي هذا باش يخرجوا من هاد البلانات. كتقول لها يا زيدي زيدي والله حتى غتمشي، اعتبرها بحال امك. لا القوانين جاية من الفوق. نتوما هاد تيتم غادي البوليسي كيبان ليه شي واحد تيدير له زيد زيد، زعما مخرجينا نخدمو، زعما ديك القضية ديال فهمتي، مخرجينا نخدمو، كنا هانيين مع راسنا مخرجينا نخدمو. كيفاش كنتي هاني؟ تتشد 6000 درهم من الفوق، فاش كنتي هاني؟ بغيتو تبقاو هنا ناعسين عاطينا للراحة. ولكن تمجنينا الواعره هي ديال هاد خونا هذا تفارج ليا. ودابا هذا دخلنا عليك بالله ماشي مضحك اصاحبي. دابا هاد الفيديو شوفوه الناس اصاحبي، جارو صايقوح وصلو ستافيت دار عند البوليسي قال ليه عمرات، قال له وانا اخر جاي، قال له بقى الدري كيشوف فيه تيدير فيه بحال هكا كيشوف ويطلقوا. شنو هاد الاستعباط؟ واش انت شديتيه عنده شي تهمه؟ وعلاش ما طلعتليش الستافيت عامرة؟ شنو تتخربقوا على عباد الله اصاحبي؟ لا شد ستافيت لا عامرة، دي صافي طلقوا. الحماقة صاحبي. ولكن الطامة الكبرى هي هاد اللي غنشوفو دابا. هانتوما كتشوفوا الاجهزة القمعيه اليوم الحل ديالها هو ضرب. طلعوا هانتوما كتشوفوا عباد الله. وداخلنا عليك بالله صاحبي، واش كاين شي دولة كتطلع الاب صاحبي مع بنته الصغيرة؟ واخا يكون داير جريمة كاع، حنا خلينا من المظاهرات وداكشي، راه البنت صاحبي راه ما تطلعش مع باها ستافيت صغير ولا تربيه صغيرة. راه على ما سمعنا انهم ما داوش كوميساريه، انهم طلقوه، ولكن هذاك المنظر باش تم دافع فيه وبنته صاحبي مخلوعه هذيك الخلعة، بحال الراجل اللي دافعوا البوليس، هو الدري شاد في با بحال هكا تيقول ليه عمو عمو عافاك، والبوليسي شادو من هنا جارو تما كصاحبي لقيتيه قاتل لك باك ولا. وهاد البوليس تا هما سبحان الله يا خويا ما فهمتش انايا، ماشي كلشي وحاقدين تا هما يا خويا، وخصوصا البوليسيات. هاد بعدا هاد الفورمات اللي جابوا هاد البوليسيات اللي جابوا هاد الفورمات هادو، هاد الفورمات ديال تينكي وينكي، وشوف كون اكيد مية في المية ساخطين. علاش؟ حيت جابوهم يخدموا، كانوا عاطينها على البيرو والكلاس. راه الفورمات ديالهم كي دايرين، الاحجام ديال الطيابات. ما عجبهمش الحال دابا فيها، جابوهم الخدمة وكذا، زين تجيبونا نخدموا وانا نوريكم. باق نوض انت، الاخر كيصرفق فيه، الاخر كيشاد شنقو من هنا جارو كيكركب به في الصطافيطه كيقول ليه طلع. شنو هاد التخربيق اصاحبي؟ وهذا دابا غير هاد الفيديوهات اللي شفنا راه غير شوية من بزاف، ما تكونش عاوتاني بهاد البلاده عاوتاني اصاحبي وبهاد راه عيب اصاحبي تكون غتنظم اصاحبي تظاهرة عالمية غيجيو عندك الناس من جميع بلدان العالم، وانت اصاحبي باقي عندك مشكل اصاحبي في ابسط الحوايج، وابسط الحوايج باقي عندك فيهم مشكل. واه صاحبي شنو عرفتي الصحة، راه على دوك الناس دابا اللي غادي يجيو في كاس العالم وداكشي، ولا كتقاد لهم السبيطار ديال بن سينا الجديد اللي كاين في اكدال، اللي غيدخلوا ليه غير شي وحدين، ما غيدخلوش ليه الفقراء، شادين فيه كيلومتر عرض وكيلومتر طول. انا تيبان لي هذاك السبيطار غيكون غير الناس اللي ها، اسمح لي، هذاك السبيطار بالدجاج وبداك الشيء ما غاديش يدخل ليه الفقراء. غتقول لي لا وكذا وانتوما ضد هذا، ما ضد ما حد، داك السبيطار ما غيدخلوش ليه الفقراء، وهنا وهانتوما، حيت داك الديكور اللي دايرين ليه وداك اللعيبات وداك الشيء راه ماشي ديال الفقراء، غير باش نكونوا متفاهمين على هادشي هذا. صحفيين تشدوا، ما عرفت شنو، جمعية وبزاف، وصاحبي قدر الله ما شاء فعلوا. هادشي هذا راه واخا تشوفوني كنضحك على هادشي هذا، ولكن راه صاحبي راه هادشي راه مؤلم بزاف. السلام عليكم.